السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بصحه جيده واحوالكم طيبه يا ربي. انا مازال في سلسله تحضيرات لعيد ميلاد ديال ولدي. اليوم ان شاء الله غنصاوب واحد بونكيك اللي كيجيو رائعين، منظر ومذاق رائع بزاف، كيصلحوا لعيد الميلاد. وكذلك الا كانت عندكم شي سبوع اولا طهاره كيجيو في المنظر ديالهم بريستيج. نتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ودائما كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا في قناتكم قناه نعمه ام ريان. على بركه الله ندوزو نشوفوا المقادير والطريقه ديال تحضير بون كيك. بسم الله. اول حاجه عندي هنا واحد كيكه اللي صاوبتها غير من بيضه ونص كاس الحليب نص كاس الزيت، يعني نص المقادير ديال الكيك. صاوبتها صغيره وانتم على حساب الكميه اللي بغيتو ديروا، تقدروا ديروا كيكه كامله. عندي تقريبا 2 معالق كبارين ديال الحليب نيسلي. عندي هنايا تقريبا نص كاس ديال اللوز اللي فسختو وقليتو وطحنتو في الماكينه. وعندي واحد صابلي ديال مذاق ديال الكوك، عندي باكيه ديال 2 دراهم صابلي. هادو هما المقادير بسيطه وكيجيو رائعين في المذاق ديالهم. على بركه الله. اول حاجه غنبداو في الطريقه، غناخد الكيكه ديالي. يمكن لكم تستعملوا اي كيكه باي مذاق بغيتو، انا هنا استعملتها بالمذاق ديال البسكوي، جات رائعه في المذاق ديالها. غناخد لها شبار، غنفرتت فيها البسكوي ديالي، وغادي نزيد عليها هاد الصابلي اللي بالنكهه ديال الكوك. يمكن لكم تستعملوا اي بيمو اي بسكوي اولا باستا بشوكولا اللي بغيتو تستعملوه. غنطحن مكونات بجوج مزيان حتى يتطحن معايا صابلي والكيك على هذا الشكل هذا كي كتلاحظوا. ومن بعد غنضيف له اللوز اللي قليته في الزيت وطحنته هرمشته مزيان، وغنضيف 2 معالق كبارين ديال نيسلي كراميل. وهنا الكميه كتبقى على حساب الحبات اللي بغيتو ديروا. غنعاود نطحن بالهاشوار مزيان حتى يتعلق معايا على هذا الشكل هذا، وتولي الكره كتجمع معنا على هذا الشكل. كنكوروها كتجمع، يعني هنا ما غنحتاج النيسلي. غنوضعها في واحد الزلافه وغنزيد نعلكها باش نتاكد ان ما خاصهاش نزيدها نيسلي. نتوما الا كانت يعني كنتو غديروا الكميه اللي بغيتو وتضيفوا نيسلي حتى تجمع لكم العجينه ديالكم اولا الخليط ديالكم. هنا غنوزن ندير كل كره فيها 20 غرام. بالنسبه لي 20 غرام يعني الوزن هو هذاك، وغتجي الكره ما صغيره ما كبيره، تجي مزيانه. غنستمر انا بهذه الطريقه، غنوزن الكره ديالي وانتم تقدروا ديروا عندكم ميزانكم. انا بغيتهم يجيو حتى قاده وحده، غندير فيهم 20 غرام كاملين، وغنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل العجينه اللي عندي، نكورها كلها على هذا الشكل هذا، يكون الوزن ديالها 20 غرام. ومن بعد ما كملت الكريات ديالي كاملين، خديت هاد العويدات ديال البانكيك اللي كيتباعوا موجودين عند بائع الحلويات، وخديت الشكلاط ابيض، وخديت هنا الملون ازرق، وخديت هاد بيبي شوكولا اولا حبيبات الشكلاط. خدوها على حسب اللون اللي بغيتو نتوما ديروا. انا كنلعب بالشويبه والبيض والبيستاش، هادشي علاش بغيت نمشي في لو تيرم ديال الشيبي والبيض والبيستاش. خديت هاد البابيون هاد الفراشات عفوا الكرافطات هادو بهاد السيليكون، درتهم بعجينه السكر على هاد الطريقه هادي كي كتلاحظوا طريقه سهله. وحطيتهم، خديت الكميه اللي غتكفيني للكرات. غندوب الشكلاط الابيض في حمام مريم. هنا من بعد ما دوبت الشكلاط الابيض يعني دائما الكميه كتبقى على حسب اللي بغيتو نتوما. غنقسمها على 2 اجزاء. جوج غنخليه بيض، وجوج غنلونو بملون ازرق اللي غندير واحد اللون فاتح اللي غيكون شويبه. هنا غادي ندير الملون ديال الشوكولا درتو ازرق، ملي غنخلطو غيعطيني اللون فاتح، وانتم على حسب اللون ودرجه اللون اللي بغيتو. انا بغيتو هكا لون فاتح ازرق فاتح. هنا غناخد هاد العويدات هادو غنغطسهم، ضروري نغطسوهم في الشكلاط، عاد نخشيوهم في هاد الكرات ديال الكيك على هاد الشكل هذا، ونثبتوهم مزيان ونجمعوهم باش ما يبقاوش معانا مشقين في الجناب. غنستمر بنفس الطريقه. نتمنى الطريقه يا ربي تكون واضحه لكم. غنخشي دوك العويدات في الشكلاط وغنخشيهم في هاد الكريات ديال لي كاب ديال بون كيك على هاد الشكل هذا، وغنثبتهم مزيان وغنحطهم حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي. النص غنديرو بالشكلاط الابيض، والنص غنديرو بالشكلاط اللي لونته بالزرق. غادي ندير 2 الوان، غنلعب على اللون الابيض والشيبي.
انا غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكرات اللي عندي كاملين، وان شاء الله يا ربي تشوفوا معايا التتمه ديال التزيين. هنا من بعد ما كملت الكرات كلهم خشيتهم في هاد العويدات هذه، غناخذ الكريات اللي غطستهم بالشكلاط ابيض غنديرهم في الشكلاط الابيض على هذا الشكل هذا. غنغطس الكره وغنبقى ندورها هكا حتى تستقطر من الشكلاط، ما يبقاش فيها كميه كثيره ديال الشكلاط. وكذلك غنديرها البونكيك بشويبه، الشكلاط الشيبي اولا الشكلاط الزرق. غندير نفس الطريقه، غنغطس الكرات ديالي وغنبقى ندور على هذا الشكل هذا حتى تستقطر معايا، وغنحطهم في واحد البلاطو اولا واحد الطبيسيل اللي غنفرشوا له ورق الطبخ، وغنخليهم حتى ينشفوا معنا شويه، حيت باقي غنعاود لهم الكوش الثانيه، باقي غنعاود لهم نعاود نفندهم في الشكلاط المره الثانيه. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكرات اللي عندي كاملين. النص اللي غنديرو بالزرق والنص اللي غنديرو بالابيض. نتمنى يا ربي الطريقه تكون واضحه لكم، وما تنساونيش من اشتراككم معايا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا بالناس اللي انضموا عندي للقناه، ومرحبا بالناس القدام ديالي، ولا لا يحرمني منكم يا ربي. من بعد هنا ما نشفوا معايا الكوش الاولى غنعاود نديرهم في الشكلاط عاوتاني المره الثانيه. غندير الكوش الثاني وغناخذ هاد البابيو اولا هاد الكرافطه اللي صاوبت من عجينه ديال الشكلاط، وغنحطها على هاد الشكل كي كتلاحظوا من الفوق، وغنرش هاد الحبيبات ديال الشكلاط. بالنسبه للون الشيبي درت له الكريات ديال الشكلاط البيستاش والابيض. الطريقه تنتمنى تكون واضحه لكم، يعني كنعاود نفندو المره الثانيه في الشكلاط، وكنهز هذيك البابيو اولا هذيك الكرافطه وكنلصقها في فوق في الراس ديال البانكيك على هذا الشكل هذا، وكنرش الحبيبات ديال الشوكولا البيستاش والابيض كيجيو على هذا الشكل هذا كي كتلاحظوا. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكرات الشيبيين اللي عندي كاملين. نتمنى يا ربي الطريقه تكون واضحه لكم. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين في المنظر ديالهم، وكي بصراحه كيجيو عاطين منظر زوين في اعياد الميلاد ديال وليداتنا. هنا غادي نبدا في الكريات البيض. من بعد ما كملت الشيبيين كاملين حطيتهم ينشفوا، غنكمل دابا الكريات البيض اللي غنديرهم في الشكلاط الابيض، وغادي ندير العكس. غندير لي بابيو اولا هذاك الكرافطات اللي صاوبت بعجينه الشكلاط غنديرهم في الزرق، يعني غندير نخالف اللون. اللون الزرق درت له بابيون بيضاء، وهاد الكريات البيض درت لهم البابيون زرقاء، ودرت لهم الحبيبات ديال الشكلاط اللي شويبيين او بيض، خلطتهم في الطبسيل وكنهز وكنبدا نرش على على البانكيك ديالي بهذه الطريقه هذه. كنبدا نرش باش كيلصق معايا الحبيبات الشكلاط فيهم، وكنحطهم جانبا حتى ينشفوا معايا. نتمنى يا ربي تكون الطريقه واضحه لكم، وبصراحه غير جربوهم في اعياد الميلاد ديال وليداتكم كيعطيو منظر زوين ومذاقهم رائع بزاف. يعني بلا ما ديروهم في الاعياد، انا كنت كنديرهم غير لولدي هكا بلا ما كنديرهم هاد العويدات، كنكورهم هكا وكنديرهم في الشكلاط بنفس التزيين، وكنديرهم في قويغطات ونحطهم بلا ما ندير هاد العويدات. نخليكم مع النهايه وتشوفوهم في الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال البونكيك ديالنا اللي حضرنا مع بعضياتنا. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجي منظرهم رائع بزاف. انا بالنسبه للعيد ميلاد ديال ولدي عندي وليد لعبت بالشويبه والبيستاش والبيض. نتوما الا كانوا عندكم البنيتات يمكن لكم ديروا الغوز اولا البيض اولا الاحمر، يعني كيبقى الالوان اللي بغيتو ديروهم. كيجيو على هذا الشكل هذا. انا زوقتهم هنا بشويه ديال السينتا درتها من الفوق، ودرت فيهم هاد القويغطات من التحت كي كتلاحظوا. تندير لهم هاد القويغطات كنحطهم فيهم على هذا الشكل هذا، كنحطهم فوقهم، وفي نفس الوقت كندير لهم هاد السينتات من الفوق كيجيو ديكور ديالهم زوين.
نتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم ما تنساونيش من تشجيعاتكم واشتراككم معايا في القناه، وخليوا لي شي تعليق اللي غادي يشجعني، وقولوا لي رايكم في بانكيك كيفاش جا المنظر ديالو. لا يحرمني منكم يا ربي، ونخليكم في امان الله، وباقي مع تتمه الفيديوهات ديال التحضيرات ديال عيد ميلاد ولدي. يا ربي تحفظوا ليا وتحفظ وليدات المسلمين اجمعين. نخليكم في امان الله ورعايته. مع السلامه.